عدنان. فكنظن بانه السميات اللي عطيتينا ديال بالعمري، ابريغون، الجاري، ساخو، بعدي والضحاك نقدروا نقسموا مثلا على ثلاثة ديال الرؤيات اللي قدرنا نقولوا. بالنسبة لابريغو، ساخو، فهم كيتعتبروا لاعبين اللي هما اجانب. كما قال خويا عصام، ما يمكنش تجيب واحد اللاعب اجنبي بواحد la somme كبيره، بواحد القيمة كبيره، وانت ما غتستافد منه لا رياضيا، لا ماديا، لا تسويقيا. هذه كتسمى مضيعه، سواء الفلوس، سواء الجهد، سواء الوقت. فهذا نقدروا حتى هو نزيدوا على الاخطاء اللي دارت، سواء من المكتب الحالي، سواء من المكتب السابق اللي كان. بالنسبة للنجاري وبعدي، فهما كيبقاو لاعبين اللي جاو للرجاء، نقدروا نكلاسيوهم يا اما banc de touche، يا اما au cas où بغينا شي لعاب تضرب لنا اللعاب الاول، الثاني، لقينا واحد الثالث باش نلعبوا به، لانه البروفيلات ديالهم راه ماشي لاعبين اللي غاديين يلعبوا لك اساسيين في الرجاء ولا غيديروا لك الفرق في الرجاء. والدليل على ذلك انه مثلا النجاري كنشوفوا le rendement ديالو كيفاش كيكون ملي كيدخل من ال banc de touche في ديك 20 دقيقه، 25 الاخرى، كنشوفوا le rendement ديالو كيكون شوية محرك هذا. والايامات اللي كان كيدخل titulaire راه ما كانش كيبان، ما كيدير حتى شي حاجه. يعني هنا كيبان لك الاختلاف في البروفيلات ديال اللاعبين وكيفاش تم التعامل مع هذه النقطه، خصوصا بالنسبة للفريق الاول. بعد دي كذلك، بعد دي اللي كنعرفوا، سواء كان مع الحسنيه، سواء مع بركان، مع هذا، ليس هو بعد دي اللي جابته الرجاء دابا. والمشكل انه ربما جاب واحد la somme اللي هي كبيره، يعني حتى هو خسرتي فيه رياضيا وخسرتي فيه اقتصاديا وما استفدتي منه حتى شي حاجه، ضيع لك الوقت وصيفتي un jeune اللي ربما انا بالنسبة لي لبيب. لبيب، oui. يقدر يبقى هو، لانه عاطي دير لي نفس الحاجة اللي غيدير لي بعدي وما غيتقامش عليا بنفس الحاجة اللي غتقام عليا بها بعدي. donc انا هنايا غادي يكون عندي واحد الدري ديالي غيبقى معايا، صحيح انه ما كيعمرش العين، صحيح انه ما كيعطينيش داكشي اللي باغي، ولكن راه en fin de compte راه كيدير لي نفس الحاجة اللي كيدير لي داك اللي كنخلصو انايا بالفلوس وفلوس كثيره. بالنسبة للضحاك، غادي نشاط الراي ديال خويا امين. ما يمكنش تجيب لي واحد اللاعب من البطولة اعاره ب une somme كبيره. واش كاين احقية الشراء، واش ما كايناش؟ كتبقى متكتم على هذه النقطة هذه. يعني تخيل دابا حتى الاخر ونتاكدوا بانه ما كايناش احقية شراء، جبتيه، خلصتيه ب une somme كبيره، ما استفدتيش منه، ما عطيتيش دقائق اللاعب، وفي الاخر ما درتي حتى شي حاجة به، لا به هو لا والو، وفي الاخر رجع عاوتاني لفرقته. واش تاخذوا، واش ما تاخذوش، الله اعلم. بالنسبة للخافي، كيبقى واحد الصفقة اللي لحد الان ما نقولوش ما نجحاتش، وانما خافي طريقه لعبه لا تتوافق مع طريقه الرجاء باش اننا نستافدوا منه، لانه الرجاء ما خصهاش واحد تسعود بحال خافي. ربما خافي غادي نحتاجوه في طريقه لعب اخرى، ملي نكونوا مثلا باغيين نجروا la défense نخليوها عندهم، ملي غادي نبغيو مثلا واحد اللي كيشد لنا، كيقتل لنا كره الارض وكي كي كي temporiser لنا le jeu، OK. اما بالنسبة لينا حنايا كرجاء اللي كنبغيو واحد l'attaquant اللي كيكون dynamique، كيجري، كيتحرك، كيقلب على l'espace، كيمشي، خافي ماشي هو هذا ال profil هذا. donc ما استفدناش منه حتى هو. وربما هادشي علاش كاينه الاخبار على انه يقدر يرجع للكويت في هاد la trêve هذه اللي جايه. كيبقى لنا بالعمري. بالعمري نفس الحاجة اللي قال خويا امين، خطا مهني كبير، لانه اللي كيخلي انه يبان خطا اكبر هو انه طحنا في هذا le cas هذا مؤخرا فاش كان عندنا بوزوق، حتى هو راه وقع لنا نفس المشكل معاه. ما جددناش. راه بالعمري براسو، راه بولكسوت، راه بوكري، راه كاملين درنا نفاتي، كاملين درنا. كلهم نفس الاخطاء وما استفدنا منهم حتى شي حاجه. دابا اشنو غادي يضمنني انا مثلا؟ علاش انا غادي نحط الفريق تحت رحمه اللاعب؟ alors normalement راه خاص يكون العكس. راه انا كمسير خاصني نشوف الرجاء هي الاولى، نشوف مصلحة الفريق هو الاول، ما نخليش اللاعب هو اللي يدير معايا انايا زوين، ماشي اللاعب اللي غيدير معايا plaisir باش ان نستافد منه، سواء من ناحية الفلوس، سواء رياضيا. بالعمري دابا باقا ليه 6 شهور. نكونوا واضحين، الا هو ما دارش زوين مع الرجاء باش انه الا تباع، يفضل انه يتباع في هاد ال6 شهور هادي وتستافد منه نتايا من ناحيه القيمة ديالو، راه غتسمى ضيعتيه. وحاليا ما عندكش حتى باش غادي تلعب، يعني الا مشى ما عندكش arrière gauche باش غادي تلعب. مراكز الخصاص. وإلا بقى معاك غادي تضطر تلعبو وت préparer يه للفرقة اللي غيمشي فيها في الصيف بزز منك، وانت باغي تلعب على titre، باغي تلعب على qualification لشي coupe d'Afrique العام الجاي، سواء Champions League او la CAF. راه هذه راه اخطاء متتاليه. ربما هادشي اللي دوينا عليه حتى في الحلقة اللي فاتت، ما عندناش لحد الان ما يعاب على المكتب المسير انه ما عندناش مسيرين اللي عندهم الشجاعة التسييريه في اتخاذ قرارات صارمة اللي غادا تصب في المصلحة ديال الفرقه. ديما كنديروا الخواطر للاعبين، سواء على المستوى الرياضي. لاعبين كنشوفوهم ما يستحقوش انهم يكونوا وكيدخلوا كيلعبوا، لاعبين اللي كنشوفوهم هما كيبقاو يتشطروا علينا باش نجيبوهم للرجاء، وفي الاخر كانوا مخلصين فيهم des sommes كبار وما كنستافدوش منهم، ولاعبين كيقربوا يسالوا العقود ديالهم وكيمشيو وما كنستافدوش منهم. هو موزيس ما استفدتش منه، خطا اللي كبير في الاخر. دابا شوف هذا projet ديال litige، موزيس راه خطا مركب ما بين هذا المكتب والمدرب والمكتب اللي كان. لا باش نبشر حليتي واحد الملف اللي انا صراحة ما كنقدرش ندوي فيه، حيت بهذا le terme هذا كنتفقس.